السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد على قناة فيرمة الزاوية. هذا الفيديو هذا هو تتم الفيديو اللي كنت حرثت فيه الارض اللي وريتكم كيفاش خرجت من هذا الحجر هذا اللي كنشوفوه في الصورة. كان الناس ديال المنطقة فاش خرجت هذا الحجر هذا كانوا خصك تخليه حتى تصب عليه الشتا يتغسل وتضربو الشمس باش يقصاح، باش ملي تجمعو ما يتهرش ليك. وبالتالي فدابا جا الوقت ديالو باش يتجمع، وجبت واحد السيد عنده كاميو والخدامه ديالو تيجمعوه كما كنشوفوا في الصورة، تيعمروا فاياج بفاياج. donc ملي تيعمر الفاياج بحال هكا كتوريه البلاصة فين يمشي يخويه، وتيمشي يخويه كما كنشاهدوا في الصورة. وهذا الحجر الكبير بحال هذا كتقدر سواء كتجمعو بحال هكا في الارض ديالك شي بلاصة اللي كنتي عندك به شي غرض للبني ولا شي حاجة، اولا كتقدر تبيعو سواء هذاك مول الكاميو كيجي يشريه من عندك، كيشري عندك الفاياج، سواء الا كان شي حجر اخر صغير اللي ما عندك ما دير به تقدر هذاك كيجي غير يديباغاسيك منه، تيجمعو لك يديه يلوحو. فهنا تيبقاو خدامين كما قلت لكم، تيعمروا فاياج كيجيو يخويو، تيعمروا فاياج اخر تيجيو عاوتاني يخويو، والعملية كتبقى غاده بحال هكا حتى تيكملوا الارض من الحجر. bien sûr هاد العملية ديال باش تنقي الحجر كاين طرق اخرى، تقدر تجيب ماكينات، حيت كنت سولت واحد السيد قبل ما نجيب هاد السيد هذا اللي عنده الكاميو باش يجمعو بليد، كان قال لي كاين واحد الماكينة سميتها D8. هنا كيف ما تنشوفوا الارض ها هي بدات كتبان شوية منقيه هاد الجهة هادي بالمقارنة مع هاد الجهة هادي اللي عامرة. هنا كنشوفوا الحجر بدا تينقص شوية. donc كيف ما قلت لكم واحد السيد كان قال لي تقدر تجيب واحد الماكينة كبيرة كيسميوها D8، عندها بحال هذاك ال godet ديال ديك اللي كيهزو بها التراب ولا الرملة ولا كذا، هي كتجي كتبقى تدفع بها هذا الحجر الكبير، كتدخل هي تحت الارض وكتبقى تدفع، عندها داك ال godet ديالها محلول بحال الشبكة، يعني كتبقى تدفع تتخلي التراب وتدفع على الحجر الكبير. عاد من بعد كاين واحد الماكينة اخرى اللي كتجي كتهز التراب والحجر الصغير تتغربلو لك باش تبقى لك التربة نقية. فهو ملي كان جا شاف الارض لقى عندي هذا الحجر هذا كبير بحال هكا، قال لي ما غاديش تخدم لك دابا، خاص ضروري ديك الماكينة ديال الغربله ما غاديش تخدم، قال لي ضروري خاص تجمع هذاك الحجر، سوا تجيب هذيك الماكينة اللي قلت لكم هذيك D8، سوا تجيب بحال هكا manuel، تجيب شي واحد عنده الكاميو والخدامه ديالو وتيبقى يجمع ويخوي كما كنشوفوا في الصورة. هنايا كما كنشوفوا donc فاياج بفاياج تيبقاو غاديين تيخويو. وهاد الخدمة هذه ديال الفاياج ديال الحجر كاين سواء كتفاهم مع على الارض ديالك كاملة، تتقول ليه مثلا غادي تخدم هاد الارض كلها شحال عندي فيها 12 خدام، فيها جوج قطارات، فيها اكثر، تتقول لي بشحال غادي تخدمها كاملة، تفاهم مع على كرجه، سواء كتفاهم مع على الفاياج، يعني كل فاياج تعمرو تتحسبو وتتخلصو فيه. هذيك الخدمة ديال الفاياج فيها شوية ديال المهم فيها شوية ديال الصداع، حيت خصك تبقى مقابلو واش عمر الفاياج واش ما عمروش وتبقى تحسب معاه. هنا كما تنشوفوا الارض ها هي هاد الجهة هادي تنقات، هاد الجهة هادي مازال ما بداوش فيها، والارض ها هي بدا تيبان فيها هنا التراب شوية نقي على كما كان في الاول كيف ما شفنا في البداية ديال الفيديو. فانا كنجمع الحجر هنايا الفوق باش ان شاء الله غادي نحاول نبني به واحد السور من هذيك الجهة الفوقانيه باش نحاول نستغلو. وهذا هادشي اللي كاين الى هنا ان شاء الله تيسالي هاد الفيديو هذا، حتى ان شاء الله الفيديو اخر ملي ان شاء الله يكون على الحفير ديال الساس ديال هذاك السور اللي غنبغي ندير تما اللور، وعلى كيفاش كتبني الحيط ديال الحجر حتى هو ان شاء الله نحاول ندير عليه فيديو ملي يجي وقته. هادشي اللي كاين، شكرا على المتابعة والى اللقاء ان شاء الله.